انا ودا امشي باحد درابين بغداد القديمة شفتتني ريحه اكل كلش رهيبة. حجينا، احكي لي شنو سر هاي الريحة الطيبة مال الاكل؟ هذا الاكل من نفس طيبة. مرقه الاسود. اه، بالعافيه. يعني السر كليته هنا. اي، هنا هاي اليابسه، هنا بخد مال دجاج. الشجر. شجر باع شلونه، هنا هاي البانيه العراقيه، هاي الحكاكه باوعها. هاي اللبه مال التمه. اي، هاي خليها فوق اليابسة تخبل. هسه ايش راح تذوقنا من ايدك؟ شو تريد؟ كلها ذوقك يعني. يلا تصب لنا mix على ايدك، بس حجي شنو كليته على الخفيف. شنو هاي؟ على الخفيف. بكل مع. هذا التمه وعليه فخذ الدجاج. يعني تريد كلها خفيف؟ كله خفيف حجي. هاي اربع اشكال مرق راح يكون. هذا الخفيف اللي عندك حجي. عندك هاي الله. هاي الحكاكه تمتع بيها. حجي، انا عندي سؤال لك. جواب. شنو سر هاي الصور مال ام كلثوم اللي تارسه المحل؟ ام كلثوم، يعني شو اقول لك، تصعد بنفسي وتنزل. نقول بسم الله ونبدي بالماعون الضيافة اللي عندهم، اللي هو الحكاكه واليابسه. ننطلق وسهمكم العافيه. كلش رهيبة هاي، صدق كاهو قمر مال وقت الغداء، وهاي علامة الجوده. الاكل full رهيب. حجي رعد، احكي لي صار لك ايش قد بهاي المهنه؟ صار لي 50 سنه. هسه هذا الماعون مال تمن اللي عليه الفخذ والاربع انواع مرق اللي نزلت لي اياهن، ذني بش قد؟ 6000. تفضل، قص 6 مال الحساب هذا. ما يصير على حسابي. اذا على حسابك لعد انت المن مفتح. ما يخالف. تبيع ببلاش. زين، هاي بس لي لو الكل همين؟ والله ما عندي مانع، اي واحد يجي ياكل ما عنده خلي على حسابي. لعد المن مفتح حجي، تحكي لا، صدق؟ وجه الله تعالى. ونعم بالله. عنوان المطعم مال حجي رعد بالصدريه، بالشارع اللي مقابل رسول ابو الكاهي.